السلام عليكم، كيف دايرين؟ بخير، اموركم هانيه؟ كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو ديال هذا النهار ان شاء الله تعالى. مرحبا بكم في قناتكم وقناتي نجوى الشمس. نجوى الشمس. الناس اللي كيشوفوا القناة لاول مرة، كنبغي نقول لكم كاين لتحت واحد الزر ديال abonner ولا اشتراك، هبطوا ضغطوا عليه وفعلوا الجرس باش يبقى يوصلكم دائما الجديد ديال القناة ديالي. والناس اللي معايا القدام، اللي شكرا لهم بزاف على حبهم، على تفاعلهم. الحمد لله، العائلة ديالي في اليوتيوب غادية وكتكبر، اللهم لك الحمد، فضل الله سبحانه وتعالى وفضل المتتبعين ورضات الوالدين اللي واقفة معايا، اللهم لك الحمد. غادا القناة في خطه مزيانه. الناس اللي كانوا كيسولوا عليا ملي كنت غايبه، هذه واحد جوج الاسابيع ما كنت كنحط، ما حطيت والو، ما كنتش كنبان في اليوتيوب، ما كنبانش في انستغرام، كنت عيانه شي شويه. سولوني الناس بزاف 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 في les commentaires: نجوى مالك؟ ياك ما كوفيد؟ ياك ما؟ الحمد لله لا، mais كنت عيانه شويه، واحد المرضى. انا من النوع اللي ما كنمرضش بزاف الحمد لله بالرواح والكحبه وديك الشيء، mais هاد المرة جاتني صعيبة بزاف، جاتني مرضى صعيبة بزاف. الحمد لله، نتوما كتسمعوا الصوت ديالي دابا، حلقيني فيه مازال ما صافيش مزيان، mais اللهم لك الحمد قدرت نولي دابا مزيان انا الحمد لله، اللهم لك الحمد. شكرا لكم على حبكم، على تفاعلكم. الناس اللي سولوا فيا كنبغي نعطيهم وريده من هنا، من هذا المنبر هذا. ما نطولش عليكم بزاف. اليوم فيديو زوين، فيديو سولوني عليه بزاف ديال الناس. انا اليوم غنوريكم واحد المجموعة ديال الادوية les hémorroïdes، على البواسر. غنهضر لكم على واحد المجموعة ديال الادوية ديال البواسر. انا غنوريكم الاغلبية اللي كيخرجوا لنا واللي كيجيو في les ordonnances واللي زوينين بزاف واللي عطاو فعالية في هذا المشكل هذا. هانتوما كيف ما كتشوفوا، هادو بعض الادويه، ماشي كلهم، وهذا ما كيعنيش ان هادو اللي كنوريكم انا دابا انهم هما اللي كاينين او لا هما اللي مزيانين 100%. انا ديما كنقول لكم، الناس اللي كيكون عندهم شي مشكل، من احسن ديما استشروا مع الطبيب، شوفوا الطبيب ديالكم، لان الطبيب غادي يقلب، غادي يشوف، غيدير تشخيص، غيعطيك تحاليل، غيدير راديو. ديما التشخيص ديال الطبيب كيكون يعني 100%. من الناس اللي ما كيبغيوش يمشيو للطبيب وكيفضلوا انهم ياخذوا غير الدواء من الصيدليه، حتى هو ماشي مشكل، mais ملي الحالة كتستعصى على la pharmacie، فراه ضروري انك تشوف الطبيب. انا هادو بعض الادوية اللي كيف ما قلت لكم اللي كيخرجوا بزاف واللي كيداولوا بزاف واللي كيعطيو نتيجة زعما مزيانه. كاين مهم بعدا les comprimés، كاين دافلون 1000 وكاين دافلون 500. les comprimés ما كنعطيوهمش حنا ك conseil، ما كنعطيوهمش. زعما يجي اي واحد يقول لك انا عندي بواسر غتعطيه ال comprimé، انا بعدا كنهضر على انا كنجوى، ما كنعطيش les comprimés في الحالة ديال البواسر ك conseil. علاش؟ بامكاني انني نعطيهم، بامكاني كيف ما قلت لكم انني نعطيهم، ولكن ما كنعطيهمش. علاش؟ كنخليهم للطبيب، الطبيب اللي غيقدر يعطي الكينات ويعطي la dose، مع اننا حنا عارفين كيفاش كيتعطاو وشحال كيتعطاو وشحال المدة اللي كيتخادوا، ولكن انا كنفضل انني نخليهم للطبيب. كتبقى les comprimés من غير دافلون 1000 ومن دافلون 500، راهم كاين حاجات اخرين، كاينين des comprimés اخرين. غير انا دابا وريتكم هاد جوج هادو لانهما الاكثر اقبال عليهم، اكثر جوج الحاجات اللي كيخرجوا بالنسبة للبواسر. ما نهضرش لكم على ال comprimé، غندوزو كاين les suppos et les pommades، القويلبات والبومادات. ما كتشوفوا هنا عندنا مجموعة ديال القويلبات والبومادات. انا ما عنديش كاملين، غنوريكم اللي عندي دابا. كاين هاد ايموغين، كاين هاد ايموفاست. هاد ايموفاست فيها القويلبات وعندها la pommade ديالها هيموفاست. كاين تيتانورين، حتى هي عندها les suppos ديالها، كاينه pommade و les suppos ديالها. وكاين هذا mon coup de cœur هو هذا. هما هاد جوج ديال les produits هادو انا كيعجبوني بزاف. علاش؟ لان مصايبين طبيعيين وعطاو نتيجة زوينة بزاف لبزاف ديال الناس. الحمد لله، عطيناهم ليهم ك conseil، عطيناهم ليهم، جاو يعني استشروا معنا وعطيناهم ليهم، والحمد لله رجعوا دوك الناس وقال لك الحمد لله راه مزيان، وليت مزيان، البواسر تفشوا ليا، ما بقاوش منفوخين، ما بقاوش كيوجعوني، اللهم لك الحمد. من غير هذا الشيء هذا كاين حوايج وحده اخرى. انا ما عنديش دابا هذوك الحوايج وحده اخرى. انا كما قلت لكم وريتكم الحويجات اللي عندي. هاد les pommades وهاد les suppos كيفاش كيستعملوا؟ كيتستعملوا جوج ديال المرات في النهار au maximum، جوج المرات في النهار. suppos deux fois par jour، la pommade حتى هي deux fois par jour، في الصباح وفي الليل. كيف ما قلت لكم، هاد les pommades مع هاد القويلبات غتقدروا تستعملوهم جوج ديال المرات في النهار، يعني بلا ما تخافوا. منهم نهائيا. الناس اللي عندهم مشكل ديال الباسر، واحد الحاجه، ما خصوش يجيكم القبض. الناس اللي كيجيهم القبض راه هو اللي كيتسبب في الباسر. من بعد العمليات الجراحيه، الناس اللي كيديروا les opérations بعد العمليات الجراحيه، علاش؟ لان الناس كتكون عندهم واحد التغذية ماشي متوازنة في ديك الوقيته، كيكونوا مثلا ما كيتمشاوش بزاف، ما كيشربوش الماء بزاف، فكيخرجوا ليهم الباسر. وكاينين اللي كيخرجوا ليه بلا هاد المشاكل هادو. الناس اللي كاينين ناس مساكن اللي كيعانيو تقريبا مده طويلة من المشكل ديال الباسر، حتى لدرجة انهم كيضطروا انهم يديروا عملية جراحية عليهم باش كيحيدوهم وكيتهناو منهم في خطره. ولكن زعما الا كان انهم يداواو، الا كان ممكن الانسان انه غير يداويهم بلا ما يوصل للعملية الجراحية فيكون احسن. كيف ما قلت لكم، هاد الدويات كلهم زوينين اللي وريتكم، كلهم مزيانين. هاد Barkgel زوين بزاف، مصايب من هاد النبتة هادي، زوين بزاف كنقولها. وزعما الناس، كنتمنى ان الناس اللي كيشوفوا دابا les vidéos ديالي ويكونوا جربوهم يقولوها في les commentaires. هذا حتى هو مخير، هاد les suppos هادو زوينين، ما كيعنيش ان الاخرين ما زوينينش، حتى هما زوينين، كلهم زوينين. غير انا قلت لكم هاد les deux هادو عطيناهم للناس بزاف والحمد لله كيشكرونا عليهم، اللهم لك الحمد. كيف ما قلت لكم، خاص ديما العنايه، الانسان يشرب الماء بزاف. الناس اللي فيهم les hémorroïdes ما يطولوش في الجلسه، ما يطولوش في الجلسة بزاف، يوقفوا شوية ويجلسوا شويه، حتى كانت الخدمة ديالهم كتستدعي انهم يكونوا جالسين زعما واحد المدة طويله، فكنصحهم انهم يوقفوا شوية ويجلسوا شويه. كاين حاجة واحدة اخرى، الناس اللي كيتجرحوا ليهم الباسر، راه ممكن انكم تستعملوا Madecassol pommade لديك الجرح اللي كيكون في الباسر. كاين حوايج وحده اخرى ان شاء الله غنتقاسمهم معكم، مسائل طبيعية في الماكله، خصكم تاكلوا حويجات اللي كيخليو لكم الكرش ديالكم ديما مطلوقه، ديما مسهوله، ما تكونش مقبوطه، ما يكونش عندكم مشكل ديال القبض، بحال البرقوق، بحال المشماش، بحال البوعويد، زيت العود، الكرموس، البربه. هادشي كيخلي لنا الكرش ديالنا ديما ديما مسهوله. زيت العود زوينه، الانسان يشربها في الليل وفي الصباح على الريق، كتخلي لنا المصران ديالنا ديما خدام، ما كيعكش. هادشي اللي كاين. كما انه كما قلت لكم، Madecassol زوينة بزاف، عاونوا بها، كتجمع الجرح عليكم، ديك الجرح اللي كيكون تجرح لكم بسبب القبض والبسر، ملي كيخرجوا على برا، ملي كيتنفخوا على برا كيتجرحوا. هادشي اللي كاين. ونزيدكم حاجة اخرى، مثلا الناس اللي غيبقاو يديروا هاد الدويات هادو، تاخذوا واحد البانيو، واحد ال pot يكون واسع بحال شكل البانيو، ديروا فيه الماء دافي وديروا فيه شي ما ديال لودو، المهم كيف ما بغى يكون، شي ما ديال لودو ولا هي بيتادين ديال لودو، كاع ديك الاحمر la mousse، كان شي ما لودو مزيان. ايه علاش؟ وكديروا فيه الماء دافي، واللي عنده هذا المشكل يجلس فيه واحد 10 ولا حتى 15 دقيقه، يجلس في داك le moule، يجلس فيه مزيان، كدوز واحد 15 دقيقه، صافي كتنشف مزيان وعاد تستعملوا الدواء ديالكم. القويلبات علاش كنستعملوهم؟ لان كيداويو لنا من الداخل الا كانوا البواسر منفوخين من الداخل، البوماده كداوي لنا على برا. من الاحسن كنقول ديما الناس ياخذوهم بجوج، يستعملوهم بجوج، ما يلتجؤوش للكينه من الدقة الاولى، ما يلتجؤوش للكينه من الدقة الاولى، حتى الا كان عندهم مشكل انهم كيسيلوا بالدم او لا، فمن الاحسن ديك الساعة كيف ما قلت لكم تمشيو للطبيب، غيقلب الطبيب، غيقلب، غيشوف وغيعطيكم ديك الساعات الكينه وغيعطيكم la dose شحال غتاخذوا في النهار وغيعطيكم المدة شحال غادي تشربوها. فكانت هذه هي la vidéo ديال اليوم. وكاين المهم كاين وصفات طبيعية اللي مجربينهم بزاف العائلات، غادي نتقاسمهم حتى هما ان شاء الله معكم، وكنتمنى انهم يعجبوكم. يا ما قلت لكم وصفات طبيعية اللي كثيرة ان شاء الله غادي نتقاسمها معكم حتى هي في هذا المجال هذا، اللي مجربين حتى هما زوينين. فكانت هذه هي la vidéo ديال اليوم، كنتمنى انني نكون ما طولتش عليكم بزاف. توحشتكم بزاف، ما كرهتش راني بقيت، ولكن الغالب الله، الناس كيقولوا لي في les commentaires نجوى كدوي بزاف. المهم الناس اللي كيقولوا لي نجوى كدوي بزاف، كنعتذر منكم، كنقول لكم سمحوا لي، ما نبغيش نغضب حتى شي واحد مني. كنبغيكم بزاف، حبكم تفاعلكم ديما على راسي وعلى عيني، سواء des commentaires زوينين او لا خايبين، كناخذهم بعين الاعتبار وكنخدم عليهم. وكنبغي نقول لكم شكرا لكم بزاف. ما تنساونيش في الانستغرام، غنخليه لكم لتحت في la barre في صندوق الوصف، غنخلي لكم الانستغرام ديالي، تبعوني. الانستغرام فيه تا حويجات زويونين، جاي لكم بالجديد، كاين الجديد ان شاء الله في الانستغرام وفي اليوتيوب. اقترحوا عليا الا كنتو باغيين شي نوع ديال les vidéos جديد من غير هادشي اللي كندير، اقترحوا عليا وانا معكم ان شاء الله تعالى. شكرا لكم على حبكم، على التفاعل ديالكم، على الدعم ديالكم. الى فيديو مقبل ان شاء الله تعالى.